السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Normalement, ils sont tous remboursés s'ils sont effectués dans les conditions prévues par les autorités. Mais certains ont déjà eu... Il faut dire que les 3 tests de dépistage du Covid-19 sont normalement intégralement remboursés sans aucun frais supplémentaire. Seule condition, faire l'objet d'une prescription médicale qui repose sur certains critères, comme pour le fameux test PCR réalisé avec un écouvillon dans le nez. Le patient doit présenter des symptômes graves, un symptôme grave au moins ou mineur, donc 2. Il doit présenter des signes de détresse respiratoire. Il peut appartenir aussi à des catégories de personnes, personnel soignant, personnes fréquentant une collectivité résidentielle. Reste une exception depuis hier, les tests effectués avant un voyage dans un pays qui l'exige, comme l'Islande, la République tchèque ou la Slovaquie. Dans cet hôpital bruxellois, on se prépare. Nous allons créer un formulaire de demande spécifique. Sur ce formulaire de demande spécifique devra être indiqué que le patient voyage dans un pays étranger qui requiert la réalisation d'un dépistage coronavirus et qu'il est informé du fait qu'il va devoir payer la somme de 46,87 €. Un peu moins de 47 € uniquement pour les voyageurs qui en ont besoin. Pour les autres qui entrent dans les conditions, c'est donc gratuit. Restez attentifs à vos factures. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة شين ملاك والقناة ديالي الثانية فاتي تيفي. قبل ما نبدا هذا الفيديو نتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درت يوصلكم، وشكرا على التعليق ديالكم البناء اللي دائما كتشجعوني بها وكتزيدوا من الدعم ديالكم القناة شين ملاك. دائما كنبحث لكم وكنجيب لكم فيديوهات جداد على المغرب، عن بلجيكا، عن الدول الأوروبية، عن أي كل حاجة يعني كنجيبها لكم، وعن جديد المغرب يعني عن هذا الاختبار اللي خاص يديروه، اختبار PCR. بزاف الناس سولوني في الكومونتير الفيديوهات السابقين قالوا لي كيفاش يمكن تقديم اختبار PCR. أول حاجة، كيف يمكن تقديم اختبار PCR لا يتعدى 48 ساعة للرحلة المبرمجة يوم الاثنين؟ لا زال الغموض يكتنف قرار وزارة الخارجية المغربية المتعلق بترخيص السفر الجوي والبحري بين المغرب وبقية العالم وفق شروط معينة، خصوصا ما يتعلق باختبار PCR الذي لا يتعدى 48 ساعة. اول حاجه خوتي بغيت نقول لكم على اختبار ديال PCR، يعني اللي جايين من المغرب ما يديروش، ما شرطاتوش عليهم الدول هنايا الدول الاوروبيه. مهم على بلجيكا، غادي نهضر لكم على بلجيكا، يعني ما شرطاتوش، خصوصا يعني غادي من تكوني في المغرب تعمري واحد الاستماره فين غتمشي والبلاد اللي كنتي فيها غتعمري لديك الاستماره، ومن تجي هنايا لبلجيكا يشوفوها ولا يعني تما غادي بلجيكا طالبه فيهم غير الواحد يدير الحجر الصحي في داره، يعني 14 يوم في الدار دياله، ما يديرش هذا التيست ديال PCR ولا هذا، يعني طالبينه المغرب، يعني الناس اللي من اوروبا تمشي للمغرب هي اللي طلبات هاد التحليل ديال PCR. وهاد التحليل ديال PCR يعني كيقولك 48 ساعه. كيفاش نديرو؟ ولا هو اصلا فوقاش كيبدي تحسب 48 ساعه ملي ديري حتى يخرج تما ما محسوبش، كيتحسب نهار اللي تشدي التيست ديالك ديال 48 يعني ديال PCR تشديه عاد تما تبدي تحسب 48 ساعه. يعني كما قلت لكم اللي غادي يمشي في الباطو ولا غادي يمشي به يديه ويمشي، ومن يوصل للباطو كيعاودوا له، لحقاش صحاب الباطو عندهم مسافه طويله باش خصهم يوصلوا، ماشي كما صحاب الطياره في ساعه كتوصل الطياره، يعني ما عندهمش مسافه طويله ولا يعني يكون عندهم باقي فيها 48 ساعه كما قلت لكم يعني. وهذا الPCR ما تخافوش به، يعني عنده الثمن ديالو كيقولوا الثمن باهظ ولا. اصلا انا كنت سقسيت الطبيب ديالي على حسب الرحله ديالي باغيه باش نمشي، قلت له انا فين خصني ندير هذا التحليل ديال PCR، واش نقدر نديرو عندك ولا في لوبيطال؟ قال لي هذا خصك تمشي للوبيطال باش ديريه، الثمن ديالو يعني 45 اورو هكا باش ديري. كاين جوج تحاليل، كاين هاد التحليل ديال PCR والتحليل الاخر، يعني هذاك التحليل الاخر رخيص، يعني ديال PCR هو اللي 45 اورو، يعني ماشي شي حاجه 45 اورو.
والاخر قال لي 9 اورو هكا، يعني كاع يقولوا الماكسيموم تقام عليكم ب 60 اورو 50 اورو شي حاجه. المهم هذه هي، وكما قلت لكم الناس المطالبين به هما الجاليه المغربيه اللي تمشيو للمغرب، ماشي اللي غادي يجيو لاوروبا ولا ما مطالبينش به. بزاف الناس كيخلعوهم كيقولوا لهم خاصكم ديروا هاد التحليل ديال البي سي ار، لا ما خصكمش ديروا صحاب المغرب من تجيو لبلجيكا، لا يعني ما ديروش، ماشي اوبليجي عليكم باش ديروه. كما قلت لكم يعني لا زال الغموض يكتنف قرار وزارة الخارجية المغربية المتعلق بترخيص السفر الجوي والبحري بين المغرب وبقية العالم وفقا للشروط المعنية، خصوصا ما يتعلق باختبار PCR الذي لا يتعدى 48 ساعة. ومن المقرر أن يتم تسيير العديد من الرحلات يوم الاثنين من قبل الخطوط الملكية المغربية. كما قلت لكم يعني هما دركا الشرط الوحيد ديالهم المغرب، باش نمشيو حنا المغرب خاصنا نقطعو غير في رويال اير ماروك ولا في العربيه، والتحليل ديال بي سي ار خصنا نجيبوه التحليل الاخر يعني. ولكن صحاب المغرب ما شرطنش عليهم التحليل، ولكن حتى هما خصهم يجيو في رويال ولا العربيه. يعني انا شفت الفيديو تصدمت به في الدار البيضاء، الناس دايرين تما يومين باش يشوفوا باش يقطعوا يعني هاد التذاكر ديال الرويال. والصراحه صعبوا علينا بزاف. نورمالمون كما كنا نشوفوا يعني كنا نستناو 4 شهور وحنا كنستناو يعني كتمشي هاد المرض باش نهودوا للبلاد الحدود تحل ونهودوا لبلادنا نشوفوا عائلاتنا. ولكن صعبوا علينا المغرب، صعبوا علينا المأمورية الصراحة بزاف. ملي قالوا لنا الا بغيتو تجيو خاصكم تجيو في الرويال ولا العربيه، وبزاف علينا حنايا راه الله يحسن العون كل واحد. ما نقدروش يعني نجيو في الرويال ولا العربيه كدير اثمنه غاليه، يعني غادي كنشوفوا الاسر يعني تجي تكون المراه والراجل والوليدات ديالهم صعيبه باش تجي في الرويال تقام عليك 4 ملايين ولا 3 ملايين. بزاف هذيك 3 ملايين كنمشيو فيها المغرب نديرو بها فاكونس في المغرب مزيان اصلا. يعني هذا الشيء كنمشيو به للمغرب ونستافدوا يعني نشوفوا العائلات ديالنا. علاش كنمشيو حنا للمغرب؟ باش نشوفوا العائلات ديالنا. ولكن في التالي من صعبوا علينا الحكومه، صعبت خاص ضروري ما الا جيتي تجي في رويال ولا في العربيه رانا جالسين دايرين مقطعين البي الى من وصل داك، لان الى وصل الوقت اللي خصنا نمشي وكانوا حالين يلي فيك الخير، الا ما كانش في حالين ما غاديش نمشي وغادي نجلسوا هنايا حتى يتسجد المأمورية ونمشيو، لان ما نقدرش نقطعوا شركه اخرى بزاف علينا. ولا اله الا الله حنا ما بغيناش هذا الشيء اللي وقع، ونورمالمون هذا الشيء ما خصهمش يديروه، لان بزاف الناس يعني مالين باغيين يهودوا البلاد يشوفوا العائلات ديالهم، اللي كل واحد واش عنده ظروف، كان اللي ميتتلو الام الاخ الاب، يعني كل واحد اللي عنده همه. ولكن هما في التالي صعبوا علينا المأمورية. لا اله الا الله وصافي. المهم مش غادي نقول لكم نزيدو نكملوا هذا الفيديو. ومن المقرر ان يتم تسجيل العديد من الرحلات يوم الاثنين من قبل الخطوط الملكية المغربية، وهو ما يجعل من المستحيل إجراء الاختبارات حول هذا المرض لا يتعدى 48 ساعة. ولم يقدم أي مسؤول من الوزارة أي تفسيرات حول الموضوع، مفضلين إحالة الأسئلة المتعلقة بالبروتوكول الصحي على وزارة الصحة. ولم نتمكن في موقع يا بلادي من تواصل مع مسؤولي الوزارة. وفي الوقت الذي يشتكي فيه بعض المغاربة الخارج من التكلفة الباهظة للاختبارات، فإن بعض البلدان لا تسمح بإجراء الاختبارات في المختبرات الخاصة، كما لا تجري الاختبارات الذين لا تظهر عليهم أعراض. والأسوأ من ذلك بعض الدول ليس لديها اختبارات كافية. بصح كلامهم كله معقول، لأن بزاف الدول ما كتبغيش دير لهم الاختبارات، كتقول لهم الا ما كانتش عندكم اعراض ما غاديش انا ندير لكم الاختبارات، لانهم هم باش كيديروا اختبارات كيديروهم لدوك اللي عندهم اعراض يعني بهذا المرض. مهم لذلك يصعب في ظل هذه الظروف ان تطلب شركة الطيران اختبار PCR. يعني هما كما قلت تشوفوا هما اصلا الدول هنايا ماشي كلش الدول كتخليك ديري هاد PCR، كتقول لك الا ما كانتش عندك اعراض
ديال هذا المرض حنا ما غاديش نديروا لك هاد التيست، خاص ضروري تكون عندك اعراض باش حنا نديروا لك التيست. ولكن يعني هما ما عارفينش باللي حنايا الدوله ديالنا المغرب هي اللي راه مزيره لينا وكتقولنا لازمكم ديروا التيست ديال PCR. مهم PCR كما قلت لكم ما تضربولوش الهم كيقولوا يبطا ولا واخا كيبطا كيخرج يومين، كديريه يومين يخرج لك PCR. قلت لكم ملي يخرج لكم عاد تما تبداو تحسبوا 48 ساعه يعني ديالكم. وما تخافوش واخا كاين كما قلت لكم الناس اللي كيمشيو في لي باطو ولا السيارات هادو كيوليو من تجيو تطلعوا الباطو كيوليو يعبروا لكم PCR ديالكم. ولكن صحاب الطياره كتكون عندهم المده قليله يعني ما عندهمش المسافه طويله ماشي مشكل. والله يفرج علينا والله يسهل الامور على كل واحد. الله يجعل ربي يفتحوا هذا الشيء وصافي يوليو عادي نبقاو نمشيو مع اي شركات طيران، ما يبقاوش هما يفرضوا علينا نمشيو مع الرام ولا مع العربيه. لان بزاف انا كنشوف كيبيعوا الغلا تيكيت غالي عندهم قاصح. واش كتمشي للمغرب كتمشي تخسري 2 ملايين ولا 3 ملايين في الطياره، ها هي مصروفك ديال المغرب فين خصك تصرفي. يعني خصك اللوطو اللي ما كيديرش الوطن الله يحسن لنا. اغلبيه الناس اللي ما كيمشيوش في الوطن يمشيو في الطيران كيخصهم يكريو اللوطو في المغرب، خاصهم يعني هما ما غاديش يخموا فينا باللي حتى حنايا راه ما عندناش ولا يعني حسب لهم الناس راه هنا في اوروبا راه تحفر الفلوس ولا راه كدير تجيب الفلوس. راه بنادم كيتعب عليها العام كامل وهو كيخدم غير باش يلم ديك الفلوس باش في الصيف يهود لبلادو ويشوف عائلته. نتمنى يعني يبدلوا النظر في هذا الشيء اللي راهم دايرين هاد الحكومه، هاد القانون اللي راهم دايرينه هذا الشيء يبدلوا فيه يبدلوا هذا الشيء. ونتمنى كل واحد يستافد معنا بهذا الفيديو. وكنشكر كل واحد مدعم قناه شين ملاك وقناه ديالي الثانيه فاتي TV. شكرا لكم كاملين، يلا نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه. Normalement, ils sont tous remboursés s'ils sont effectués dans les conditions prévues par les autorités. Mais certains ont déjà eu... Il faut dire que les 3 tests de dépistage du Covid-19 sont normalement intégralement remboursés sans aucun frais supplémentaire. Seule condition, faire l'objet d'une prescription médicale qui repose sur certains critères, comme pour le fameux test PCR réalisé avec un écouvillon dans le nez. Le patient doit présenter des symptômes graves, un symptôme grave au moins ou mineur, 2. Il doit présenter des signes de détresse respiratoire. Il peut appartenir aussi à des catégories de personnes, personnel soignant, personnes fréquentant une collectivité résidentielle. Reste une exception depuis hier, les tests effectués avant un voyage dans un pays qui l'exige, comme l'Islande, la République tchèque ou la Slovaquie. Dans cet hôpital bruxellois, on se prépare. Nous allons créer un formulaire de demande spécifique. Sur ce formulaire de demande spécifique devra être indiqué que le patient voyage dans un pays étranger qui requiert la réalisation d'un dépistage coronavirus et qu'il est informé du fait qu'il va devoir payer la somme de 46,80 €. Un peu moins de 47 € uniquement pour les voyageurs qui en ont besoin. Pour les autres qui entrent dans les conditions, c'est donc gratuit. Restez attentifs à vos factures. مثل نشرة من الرباط حيث انعقد الاجتماع الثامن للجنة الوزارية لشؤون المغاربة المقيمين بالخارج وشؤون الهجرة، وفي جدول أعماله الوقوف عند الإجراءات المتخذة لمواكبة المغاربة المقيمين بالخارج في ظل جائحة كورونا وتدابير ولوجهم إلى أرض الوطن. ودم سهل والسمين البركاء. سياقها خاص وإجراءاتها أخذت طبعا استثنائيا في اجتماعها الثامن. اللجنة الوزارية لشؤون المغاربة المقيمين بالخارج وشؤون الهجرة تداولت بخصوص الإجراءات التي ستواكب عودة المغاربة المقيمين والمتواجدين بالخارج إلى أرض الوطن، وذلك بالتركيز على جملة من التدابير والإجراءات التي تؤمن هذه العودة رغم عدم تنظيم عملية مرحبا 2020. فما أهم هذه التدابير؟ أولا الإجراءات الصحية التي أعلن عنها باتفاق مع جميع القطاعات المعنية وخصوصا وزارة الصحة أنهم خصهم يجيو بالتحليلات ديالهم سلبية ضرورة قبل الصعود إلى الطائرة أو إلى الباخرة. أما الباقي الاستقبال، الخلايا ديال الاستقبال اللي كاينه في العمالات عادة أو اللي كاينه على المستوى الوزارات كلها غادي تفتح، لأن عندنا خلايا خاصة ومكاتب خاصة لاستقبال المغاربة المقيمين بالخارج عندما يدخلون، فهذو كلهم غيدار لهم نفس الإجراءات اللي كدار عادة بالنسبة للدخول العادي.
اللقاء سطر أيضا التدابير الاستعجالية لمواكبة مغاربة العالم وتتضمن 3 محاور أساسية، فما هي؟ المحور الاول كيهم تسريع رقمنه الخدمات الاداريه، وهذا مشروع الحمد لله غادي مزيان. المحور الثاني هو غادي نطلقوا ايضا الضمان الاجتماعي في شقه الاول، التقاعد والحمايه الاجتماعيه من بعد، وقعنا محضر في هذا الاطار. والمساله الثالثه المتعلقه بفضاء رقمي خاص للمغاربه القاطنه بالخارج اللي يواكبهم خلال كما كتعرفوا التداعيات الاجتماعيه اللي غادي تكون بدون شك المواكبة للإشكالات اللي فرضتها هذه الجائحة. تعذروا على الإطلاق إجراء اختبار PCR أو الاختبارات المصلية، فإن الاتصالات جارية مع سلطات هذه البلدان للعثور على الحلول المناسبة في أسرع وقت ممكن. ثانيا، فيما يتعلق بالأشخاص الذين ينوون القدوم إلى المغرب بالسيارة عبر ميناء ست بفرنسا وجنوة بإيطاليا، والذين تكون صلاحية اختباراتهم أقل من وقت الرحلة على الطريق، سيتم إجراء اختبار PCR إضافي على متن الباخرة. ثالثا، نظرا للطبيعة الاستثنائية للعملية الحالية، فإن التعويض بين شركات الطيران أصبح مستحيلا بسبب الاعتبارات القانونية والعملية، وبالتالي فإن التذاكر التي تم اقتناؤها من الخطوط الملكية المغربية والعربية للطيران هي فقط الصالحة. رابعا، لن تقتصر برمجة الرحلات على البلدان التي تغطيها عادة الخطوط المباشرة من المغرب، يمكن أن يشمل أيضا الدول التي تعرف طلبا من طرف المغاربة المقيمين بالخارج أو الأجانب المقيمين في المغرب. خامسا، الأطفال تحت سن 11 سيتم إعفاؤهم من اختبار PCR. سادسا، يمكن للمغاربة المقيمين بالخارج والأجانب المقيمين أو غير المقيمين في المغرب والطلاب المغاربة المسجلين بالجامعات بالخارج مغادرة الأراضي الوطنية بنفس الطرق البحرية والجوية. على إثر بلاغ الحكومة المتعلق بشروط ولوج المواطنين المغاربة والأجانب المقيمين في المغرب التراب الوطني، قدمت وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج في بلاغ لها مجموعة من التوضيحات بخصوص الترتيبات العملية لتنفيذ هذا الإجراء الخاص. أولا، بالنسبة للبلدان لا سيما الإفريقية حيث يتعذر على الإطلاق إجراء اختبار PCR أو الاختبارات المصلية، فإن الاتصالات جارية مع سلطات هذه البلدان للعثور على الحلول المناسبة في أسرع وقت ممكن. ثانيا، فيما يتعلق بالأشخاص الذين ينوون القدوم إلى المغرب بالسيارة عبر ميناء ست بفرنسا وجنوة بإيطاليا، والذين تكون صلاحية اختباراتهم أقل من وقت الرحلة على الطريق، سيتم إجراء اختبار PCR إضافي على متن الباخرة. ثالثا، نظرا للطبيعة الاستثنائية للعملية الحالية، فإن التعويض بين شركات الطيران أصبح مستحيلا بسبب الاعتبارات القانونية والعملية، وبالتالي فإن التذاكر التي تم اقتناؤها من الخطوط الملكية المغربية والعربية للطيران هي فقط الصالحة. رابعا، لن تقتصر برمجة الرحلات على البلدان التي تغطيها عادة الخطوط المباشرة من المغرب، يمكن أن يشمل أيضا الدول التي تعرف طلبا من طرف المغاربة المقيمين بالخارج أو الأجانب المقيمين في المغرب. خامسا، الأطفال تحت سن 11 سيتم إعفاؤهم من اختبار PCR. سادسا، يمكن للمغاربة المقيمين بالخارج والأجانب المقيمين أو غير المقيمين في المغرب والطلاب المغاربة المسجلين بالجامعات بالخارج مغادرة الأراضي الوطنية بنفس الطرق البحرية والجوية. Il y a deux types de tests. Il y a les tests sérologiques pour voir si on a une cicatrice, on a été en contact avec le virus et on a cette cicatrice dans le corps et éventuellement on est protégé. Et puis les tests virologiques qui sont des tests pour dire est-ce qu'on est contagieux ou est-ce qu'on n'est pas contagieux. Et ces tests virologiques, on les a tous vus, c'est le bâtonnet au fond du nez qui va aller chercher une partie des sécrétions et puis on l'emmène au laboratoire et au laboratoire, les chercheurs et les médecins vont regarder ou les biologistes vont regarder s'il y a de la présence de virus ou pas. Donc test virologique, on cherche le virus et ça nous dit contagieux ou pas contagieux. Et les tests sérologiques, on va regarder le sérum et on cherche les anticorps. Juste sur les tests virologiques, ce sont des tests qui sont avec une sensibilité, une spécificité qui n'est pas de 100%. Ça veut dire qu'on peut avoir des tests qui donnent un résultat négatif alors qu'on a du virus. Il faut le faire au bon moment, il faut le faire avec la bonne technique de prélèvement. Et puis il y a des nouveaux tests virologiques qui sont beaucoup plus intéressants qu'on appelle des tests salivaires, aux États-Unis notamment. On prend un petit bout de salive, on peut le faire soi-même, on le met au laboratoire et on sait si on a du virus ou pas, si on est contagieux ou pas. Et je pense que ça sera une bonne idée de les développer en France.